هاد، هذا اخر فترة صرنا عم نستعمله. so هذا ال conditioner وفي شامبو جوا، okay، glycolic gloss كثير حلو. و Why did nobody ميك اب ريموفر، تمام. لازم cotton buds، وفي الصابون هذا الرائع، صابون الجسم، تمام. بعدين هون في عنا قطن، makeup wipes، شو كمان؟ بس. so هي اغراض الحمام. في عندي كمان pouch ثاني، في عنا هون كمان اغراض الثانية. في عنا هون مثلا tooth، هيك ال toothbrush، ال toothpaste، ال mouthwash، ال Venus، يعني هدول الاشياء. فعنا اغراض الحمام خلصت. صباح الخير سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ هذا الصباح مبكر مبكر، فايقين قبل العصافير وقبل الدجاجات وقبل اي مخلوق. الساعة 6 نحن على الطريق. لوين؟ باستا بيبروني. لا اكيد مو رايحين على ايطاليا بالسيارة، يعني على المطار. صح. يعني نكون منطقيين. وفطوري لليوم تفاحة. انا مصدوم، انا مصدوم. هي حاولت تدور على برجر، على مندي. انا مين قال ما حاكل ما برجر؟ لقت. حاكل برجر انا بس وصل المطار. بس لاحظتوا انه انا بس صور الفطور المزبوط. هذا اول مرة بحياتي بصور فطور مزبوط. وقت اكل فطور معفن ما بفرجيكم، ف استغلوا اني عم باكل تفاحة الساعة 6 الصبح، ما حدا عملها. okay صرنا بالطيارة، صار لي زمان ما سافرت، الوضع بيوتر. ايه انا هيك حسيت كمان شوي إنه بيوتر. مش انا حتوتر، انت اللي حتوتر. ايه وانا انا حتوتر على توتري. بدي احاول ما اتوتر، لانه ما بصير اصلا اتوتر بكل الاحوال. تفكر فيها باليوم بيطلع فوق 500 طيارة. ما ريحتني. ما تطلع ما يصير شيء بطيارة الا اللي نحن طالعين فيها. إيه، لانه شو هالحظ اللي معفن اللي علينا. بالضبط. انت جاوبت. المهم بدي اعمل لكم what's in my bag، فرجيكم شو معي بشنطة ال hand bag اللي بسافر فيها. طبعا اول شيء هاي ال hand bag كثير مريحة، اخر فترة وقت سافر بستعملها، من بولين، كثير مريحة، كبيرة وواسعة. هلا خلينا نشوف شو في اشياء جوا، في اشياء لازم استعملها هلا. ف ننسى الستبسلز لانه هلا غيث حطها ب ليش ستبسلز هلا كم رجع؟ احتياطا لو صار لك شيء. لو انا صار لي شيء. power bank لانه لازم. عندنا هون compression لل belly. okay so انا هاي هلا لازم البسها، لازم احطها على بطني. Call of Duty. الدكتورة قالت لي لازم وانا مسافرة البس compression، فهلا هاي بلبسها هيك على بطني، بتضل ماسكة وشادة، ولازم كمان كل ساعتين امشي واعمل شوية رياضة، لانه ممكن لا سمح الله سمح الله سمح الله يصير معي شو بسموها؟ كتل، كتل دموية، شو انه يصير في جلطات. خلص ما علينا، المهم لازم نضل عم امشي عشان ضغط الطيارة. والشغلة الثانية اللي موجودة شو هذا؟ ما علينا، جرابات بس كمان compression مشان احتباس المي والدورة الدموية، فهدول جرابات خصوصي للطيارة. okay ولازم البسهم مشان الحمل. وعندي هون فيتامينات والادوية. okay so اول شيء عندي هدول. so نحن رايحين تقريبا 7 ايام، فعندي كل الفيتامينات اللي لازم اخذها باليوم محطوطة. okay so هي اول وحدة. yes منظمة حالي. عندي هون طبعا بنادول ازرق لانه لو صار معي migraine هذا الشيء الوحيد اللي فيني اخده. وعندي هون شو حاطه؟ نسيت، حطيت شيء هون، vitamin C عبيتها انا بعلبة البنادول. السرتيان يعني؟ لا فيتامين، لا لا vitamin C حبوب جبت. okay، vitamin C حبوب مشان انا وياك. okay، والدكتورة عطتني هاد لا سمح الله صار معي اي وجع بالمعدة، اي مغص كذا، فهاد باخده قبل الاكل بنص ساعة. okay، وكمان جبت ساشتات هيك، هدول للمناعة، so هدول الي ولغيث. جبت الي وإلك، كل يوم ناخذ واحدة بدون مي على الريق. so انا هلا لازم اخذ المغنيسيوم. هلا؟ انه واحد المغنيسيوم ما بنعرف. خدي اليوم شو؟ Sunday. يعني خلص 7 ايام. ما بدك تاخذي لا بالدور حبيبي. شو دخل؟ بلكي اذا اخذت Friday مثلا ما يزبط. babe كلهم نفس الشيء. ما دخل babe. خدي انا برايي اليوم شو؟ كلهم نفس الشيء. babe ما المهم بصير، امشي على الجدول لو سمحت. هون انت اليوم Tuesday، خدي Tuesday من النص. شو؟ Tuesday. لا ما يجي. okay، هون في اعتقد ال folic acid، المغنيسيوم. شو اخذي معي؟ folic acid ومغنيسيوم وال multivitamins، هدول اللي اخذتهم. حتى جايبه معي ال multivitamins هون هي عشان اخذها. بس والله لا في اشياء كمان. اساس تاخذي الدواء؟ هلا حاخده، ثواني. وي، ومعي هون مشط. Why did nobody tell me? بس وصلي كل شغلاتي مرتبين. وعندي كمان رطب الشفايف لانه كثير بننشف Very بالطيارة. good morning, ladies and gentlemen. Flight deck captain speaking. My name is Francesco Sighinolfi from Italy. Hi سام شاش، وصلنا على ايطاليا، بس نحن حاليا بروما. بدنا ناخذ قطار على نابولي اللي حياخذ تقريبا ساعة ساعتين، وبعدين من نابولي رح ناخذ قارب على كابري اللي هو اول مكان رح نقعد فيه بايطاليا. ففي adventure. نحن حاليا واقفين عم نستنى. هاي غيث متلبك. صار معنا اكشن، لسه ما وصلنا بس صار معنا اكشن. طالب اوبر من هون لنابولي ساعتين طريق، تمام؟ Yes. او ساعتين ونص تقريبا، يمكن 3 كمان حسب الزحمه. المهم هذا هو الطريق. فطلبت اوبر، فالاوبر ما اجى، تمام؟ كل شوي كان يتغير. ففجاه طلبت واحد قال بده 5 minutes. okay، المهم فجاه بيطلع لي انه هو اخذنا ورايح. بس هو ما اخذنا، نحن هون. فشكله هاي حركه نصب، عشان شو؟ انه انا اجي هلا بدي cancel، يوم يسحب الفلوس انه Call of Duty هو رايح بس انا كنسلت. والمبلغ تقريبا يعني 700 دولار من هون لهونيك. فانه هلا لو كنسلت بده ياخذوا نسبه، فهمتوا؟ فهو بياخذ وبيرتاح. هاي هو اول وينه؟ نصبه. هو واقف بكافيه. لا والله واقف بكافيه، هيو coffee bar، واقف بال parking. هاي اول نصبه بايطاليا يا جماعه، اول اكشن. فنخبركم التفاصيل والاشياء اللي حتصير. نحن حاليا بس بدنا ناخذ ticket مشان نطلع على القطار، نروح على نابولي. انا بصراحه ضايعه، انا بس منيح انه عم بلحق غيث. وين بروح انا بروح. كنت مفكره حالي بروما، طلعت مو بروما، هلا وصلت على روما. انا ما تاخذوا مني ولا كلمه. هلا نزلنا من القطار ورايحين هلا اعتقد على قطار ثاني، الله ما بعرف، لا والله ما بعرف. انا مشغله I'm just a girl mode وبس ماشيه. غيث هلا لوين؟ هلا بدنا نروح على نابولي، بدنا ناخذ قطار نروح على نابولي. قطار؟ okay، هذا القطار كم ساعة؟ تقريبا ساعة ونص. okay، ساعة ونص. هلا قطار على نابولي، ومن نابولي مفروض قارب، صح؟ من نابولي بدنا ناخذ سيارة على مكان اه، بدنا ناخذ سيارة على مكان القارب، بعدين من القارب بعدين القارب على الجزيرة، وبعدين من الجزيرة ناخذ سيارة على الفيلا. مشوارنا طويل، مشوارنا طويل. طلعنا بالقطار، بدنا تقريبا شي ساعة و10 دقايق على نابولي، ومن نابولي بعدين ما بعرف، خلص بعدين بنشوف بنكتشف.